سلام البنات، مرحبا بكم، ان شاء الله راكم الكل بخير. اهلا بالمشتركات، اهلا بلي اول مرة تزورنا على القناه. نحب نقول لك حبيبتي ما تنساش ديري abonner، تفعيل الجرس باش يوصلك كل جديد، bien sûr اذا عجبوك les modèles. وحبوباتي اليوم جبت لكم موديلات جديدة وحصريه على القناه، موديلات هكا تاع دار. ونحب نعتذر على الغياب، donc غبنا ياسر. ان شاء الله يعجبكم موديل اليوم، وبلا ما نطول عليكم نبداو مع الفيديو. ونبداو مع الموديل الاول في القطيفه royale في ال bleu. هذا الموديل تاع المرايات اللي يقعد ديما tendance. Bon، هاد القنطرة فصلتها simple، رقبة مدورة، mais الحاجة اللي عطاتها ال charme ال placement تاع المرايات، يعني ال placement تاع المرايات زاد القندورة ال charme و simple وحلو. والقندورة هذه في القطيفة velours zèbre مخالطة بال tulle moucheté في الرقبة و les manches كما راكم تشوفوا. الموديل هذا حبوباتي جديد ومليح، ان شاء الله يعجبكم. والقندورة هذه روعة للبنات تاع دار، كما راكم تشوفوا في القطيفة super soft ومخلطة بالدونتيل، ب les trois boutons و la manche تاعها volant. وهاد القندورة simple خلاص، ما فيها والو كما راكم تشوفوا في ال super soft تاع دار. هادي وال bleu aussi كيف كيف، القنادر تاع كل يوم simple خلاص. وهذا الموديل في القطيفة royale في ال rose كما راكم تشوفوا، la forme تاع الرقبة قلب لوزة وبال galon تاع جيلاتين. وهذه القندورة في القطيفة super soft نجمو تخيطوها تانا في القطيفة suprême جديدة تانا روعة. La forme تاع الرقبة تاع هاد القندورة كيما راكم تشوفوا forme cache-cœur، و la manche تاعها la manche cloche. والموديل هذا في القطيفة à rayures، موديل حلو ب les strass، رقبتها تانا فصالتها روعة. وكما راكم تشوفوا la manche مخلطة بال tulle moucheté و même temps ب les strass، موديل هذا روعة. نخليكم حبوباتي مع باقي les modèles وكملوا الفيديو للاخر، وخلوا لي في التعليقات اذا عجبكم les modèles. ما تنساوش تدعموا القناة. خليك لي يا غزالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غزالي ونطير معاك في ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلعت انا عشتني في الرزانة، صفة قلب الحنانة شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا. كما شفتوا في فيديو اليوم جبت لكم موديلات تاع دار، ان شاء الله يكونوا عجبوكم واستفدتوا منهم. وهكا نكونوا كملنا الفيديو تاع اليوم، وان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله وموديلات جديدة. وما تنساوش حبوباتي دعموا القناة باش نزيدوا نقدموا المزيد من الموديلات.